Bonjour chers spectateurs, où vous êtes? J'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, nous allons faire un nouveau leçon, une nouvelle vidéo, c'est concernant les conjonctions de coordination. السلام عليكم متابعي، كنتمنى تكونوا بخير أينما كنتم. إذا اليوم إن شاء الله درس جديد، فيديو جديد. اليوم الدرس ديالنا غادي يكون تحت عنوان les conjonctions de coordination، أدوات الربط في اللغة الفرنسية. إذن نبداو على بركة الله. أولا خصنا نعرفوا أشنا هما أدوات الربط. La définition: la conjonction est un mot invariable qui sert à joindre, unir ou coordonner. La conjonction أداة الربط هي واحد الكلمة اللي invariable غير متغيرة. الدور ديالها هو الربط بين دو مو أو جروب دو مو، بين كلمتين أو مجموعتين من الكلمات، يعني كلمة وكلمة، ولا مجموعة من الكلمات ومجموعة من الكلمات، يعني عبارتين، ولا deux propositions de même nature ou de même fonction، أو لجوج ديال العبارات من نفس النوع أو اللي عندهم نفس الوظيفة. فهم؟ إذن les conjonctions de coordination أدوات الربط في اللغة الفرنسية هما 7. et عندنا ou bien, ni, mais, or, car et donc. مزيان. La conjonction de coordination unie coordonne deux mots. كيف ما قلنا قبيله أن أداة الربط كتجمع ما بين جوج ديال الكلمات أو جوج ديال العبارات ou deux propositions de même nature، جوج ديال العبارات من نفس النوع، مثلا جوج ديال الكلمات ولا جوج ديال العبارات رئيسية عقلتوا عليهم درناهم في الدرس السابق، ou de même fonction ولا جوج ديال العبارات اللي عندهم نفس الدور، مثلا دو سوجي. السوجي هو الفاعل في الجملة باللغة الفرنسية، ولا دو attributs. attribut هو adjectif attribut نعت باللغة الفرنسية. إذن نديرو des exemples باش نفهمو. union de deux mots de même fonction، الربط ما بين جوج ديال الكلمات اللي عندهم نفس الوظيفة. exemple: à l'entrée de la poste attendait un grand-père et sa petite fille. هنايا عندنا et أداة الربط et اللي ربطت لينا ما بين un grand-père و sa petite fille. هادو بجوج جاو من بعد لو فيرب attendre، وكنعرفوا ان هداكشي اللي كيكون من بعد الفيرب في اللغة الفرنسية عنده بزاف ديال التصنيفات. مثلا هنايا هذا اشنو؟ هذا ان كومبليمون دوبجي ديريكت، هذا واحد المفعول به، يعني هادوك بجوج غران-بير و سا بيتيت في عندهم نفس الدور في الجملة. هذا المثال الأول. union de deux propositions de même valeur، جوج ديال العبارات اللي عندهم نفس القيمة. nous subissons le temps qui passe et que nous gaspillons en futilité. هنايا كنلاحظوا ان العبارات بجوج فيهم كي و كو اللي هما كيف ما قرينا في الدرس السابق هما اش؟ هما لي pronoms relatifs simples. لي pronoms relatifs simples يعني هما بجوج دي pronoms relatifs simples، يعني من نفس النوع او عندهم نفس القيمة في الجملة. فهم؟ مزيان. اذا دابا غادي نشوفوا الدور او الوظيفة ديال كل أداة من هذوك لي كونجونكسيون دو كورديناسيون. اولا عندنا اي الدور ديالها هو لا ليزون اي لاديسيون، الربط والاضافة، يعني كتربط لينا ما بين جوج ديال العبارات او جوج ديال الكلمات كيف ما قلنا دابا شويه. exemple: nous allons sortir et faire les courses، سوف نخرج
و faire les courses يعني غادي نتقداو، غادي نخرجوا ونتقداو، يعني ربطات لينا ما بين جوج ديال العبارات. nous allons sortir faire les courses. واضح؟ و الدور ديالها هو l'alternative، يعني التخيير باللغة العربية، ou l'alternative. Exemple, vous voulez un jus ou un verre de thé. هل تريد عصيرا أو كأسا من الشاي، يعني كتخيرك ما بين جوج ديال الحوايج. vous voulez un jus ou un verre de thé، هذا هو الدور ديال او. ردوا البال راه كاينه واحد النوع اخر ديال او، هو داك اللي كتكون فيه لاكسون، هذاك راه ما عنده حتى شي علاقه بهاد او هادي، هذاك حاجه اخرى، دور اخر. مزيان. ني son rôle c'est la liaison aux alternatives négatives. ني الدور ديالها ايضا الربط او التخيير السلبي. نديرو اكزامبل. le pauvre il n'a ni mère ni père. المسكين ليس له ام او اب. هنايا اش عندنا؟ عندنا هنا التخيير السلبي، يعني هنايا راه درنا الربط ودرنا واحد النوع من الاضافه ولكن سلبيه. لو بافور إنا ني مير ني بير، ما عنده لا مو لا باه. يعني فاش يكون جوج ديال الحوايج اللي غادي نهضروا عليهم بواحد الطريقه اللي نيجاتيف كنستعملوا ني وكتعاود جوج مرات في الجمله. داكور. مي لو رول دو مي سي لوبوزيسيون، التعارض هو الدور ديال مي في الجمله. Exemple, je veux bien acheter cette jupe mais je n'ai pas d'argent. أريد أن أشتري هذه صاية باللغة العربية، صراحة ما عرفتهاش، بغيت نشري هاد الصاية ولكن mais je n'ai pas d'argent، ما عنديش الفلوس. يعني هنا كاين تعارض، أنك بغيتي واحد الحاجة ولكن ما عندكش باش تشريها، يعني وضعيتين متعارضتين كنربطوهم بالأداة مي اللي هي أداة ديال لوبوزيسيون. سي كلير؟ اون باس. كار لو رول دو كار سي ليكسبليكاسيون، الدور ديال كار هو الشرح. يعني كنقول واحد العبارة ومن بعد كنتبعوها كار باش نشرحوا هذيك العبارة الأولى بواحد العبارة أخرى اللي غادي تجي من ورا كار. Exemple, je vais quitter le pays. Je vais quitter le pays. سوف أترك البلد. Car je n'ai pas trouvé d'emploi ici. حيتاش ما لقيتش عمل هنا. سوف أترك البلد لأنني لم أجد عملا هنا. يعني شرحنا العبارة الأولى، شرحنا pourquoi je vais quitter le pays. C'est car je n'ai pas trouvé d'emploi ici. يعني car كنستعملوها فاش كنبغيو نشرحوا واحد العبارة اللي سابقة. تفهم؟ On passe. Donc, le rôle de donc, c'est la conséquence ou la conclusion. La conséquence النتيجة أو la conclusion اللي هو الاستنتاج. يعني كنستعملو donc فاش كنبغيو نعبروا على واحد النتيجة أو استنتاج اللي كنخرجوا به من واحد الموضوع. فهم؟ Il fait froid ailleurs. Donc, on doit bien habiller avant de sortir. الجو بارد جدا في الخارج. إذن كنستنتجو donc إذن يجب أن نلبس جيدا قبل أن نخرج. يعني درنا واحد لو كونستا، درنا واحد الاستنتاج أنه انطلاقا من أن راه الجو بارد بزاف برا، يعني راه خاصنا نلبسو مزيان قبل ما نخرجو. هذا استنتاج. يعني دونك الوظيفة ديالها هو الاستنتاج أو خروج بخلاصة. Exemple, il fait froid ailleurs, donc on doit bien habiller avant de sortir. واضح؟ إذن كانوا هادو هما لي كونجونكسيون دو كورديناسيون في اللغة الفرنسية. كنتمنى تكونوا فهمتوا الوظيفة ديالهم، كنتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس. ولا كان شي استفسار او شي سؤال نتمنى تخليوه لي في التعليق. والى اللقاء ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم.